السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، أنا حسان بدران. لو أول مرة بتشوفني فأتمنى إنك تعمل اشتراك في القناة وتتابع الفيديو للنهاية، لأني بحكي فيه قصة بالنسبة إلي جدا هامة، وهي قصة مفصلية في حياتي، وأي إنسان قصة هدايته يعتبرها هي القصة الأكثر إثارة، أو خلينا نقول الأكثر أهمية في حياته. ليه؟ لأنها تفصل بينه وبين النار. فلذلك بتمنى انك تتابع لنهاية الفيديو، واذا عجبك الفيديو تعطي لايك، لانه اللايك بيساعد كثير في انتشار القناة، وان شاء الله انه نقدر نوصل لعدد اكبر من الناس. لسنوات وسنوات كنت كثير حابب اني اصير اصلي. كنت انسان مش سيء بنظر نفسي، يعني ان شاء الله اني هيك كنت مش سيء. على فكرة الدنيا ثلج برا، مش عارف اذا بفتح الشباك خايف اني امرض، اما حتى ما بفتحش لازم السيارة. بس شوفوا، مبين صح؟ ما كنت إنسان سيء، لكن وإن شاء الله إن هيك، لكن كنت يعني مش ملتزم، ولم أولد على الالتزام. يعني ما كنت الطفل اللي بيصلي وهاي الأشياء، لا، كنت يعني في بداية مراحل عمري كنت أروح مع أبوي مرات على المسجد في صلوات الجمعة. يعني جدي أبو أمي كان من الناس المعروفين في الخير، وكان إنسان يعني دين، ويعني أحسبه كذلك ولا أزكيه. كان إنسان طيب وصاحب خير، ويعني من أهل المساجد والقرآن. كذلك جدي أبو أبوي، وهو إمام مسجد من حوالي 40 سنة. لكن أنا كنت شوي بعيد عن مجال الالتزام وهاي الأمور. لكن دائما كان في بالي انه لازم العودة، ولازم الانسان يصلي، ولازم ولازم ولازم. دائما اللي انا بدي احكي، يعني القصة هي مش عشان انا احكي القصة فقط هيك ندردش. مع اني بحب ادردش معكم يعني، وبحب اشوف تعليقاتكم، وصراحة انا متابع جيد جدا للتعليقات، يعني ما في تعليق تقريبا بفوتني. لكن احيانا ضغط الوقت وهي الامور بتمنعني اني انا ارد بتعليق او هيك، فسامحوني. لكن بقرا جميع التعليقات، يعني مش بس على اليوتيوب، بقرا على الانستغرام والفيسبوك كله بقراه. فيعني دائما الشاهد من اللي انا بدي اقوله انه دائما كانت عندي نقطة واحدة في حياتي، ان دائما في عندي اعذار، دائما في شيء مانعني في حياتي اني انا اصير اصلي، او اني انا يعني اتبع تعاليم ديني. يعني مثلا انا بحب الجيتار وبحب العزف على الجيتار، وكمان في فترة يعني بداية الشباب كنت احب العود والعزف على العود، وكان عندي اورج، والعزف على الاورج كان بالنسبة لي يعني شيء هيك كثير كبير. يعني مثلا هذا كان مانع بالنسبة إلي. شوف، أحيانا بتكون أشياء سخيفة سخيفة، يعني ما بتتخيلش أنت اليوم إنها كانت مانعتك، لكنها مانعة. يعني مثلا أنا كنت ألعب كرة قدم، فإجري كانوا يعني عند صابون تجري من هون من الركبة، كانوا يوجعوني وأمور مثل هاي. فأحيانا أقول لا لا لا، ما بتقدر تصلي. كيف بدك تصلي؟ كيف بدك تركع؟ وكيف بدك تسجد وأنت على بين بس ما يطيبوا؟ مثال يعني شيء غريب من نوعه، شيء عقلي بتصوروش. كان في ركبتي مثل عقد هيك خيط، وفي نهايته شيء يعني، كان مانعني. مستحيل، كيف بدك تصلي؟ اول اشلحه، يعني اول شيء اشلحه وبعدين بتصلي. بس تشلحوش هسه، يعني هسه خليه في ركبتك لانه هو ذكرى وشيء مثل. بعدين ان شاء الله بتشلحه وبتصير تصلي. هيك كانت النفس تقول. تسويف، يعني التسويف معناه سوف سوف سوف، تسويف وتسويف وتسويف، واليوم وبكره، وتمر السنين وانت على حالك. كل ما تيجي بدك تصلي، او كل ما بدك تيجي ترجع لربنا، يطلع لك شيء جديد سخيف تافه ولكنه بمنعك. ليوم من الايام قررت اني لازم اصلي. فطلع لي معروف العقد هذا، نعرف شو اللي كنت لابسه. هسه حاليا احنا من سخيف شايفينه صح. انا هاي نقطة بدي اقولها قبل لا اكمل. مش كل شيء في نظرك سخيف وشايفه بسيط معناتها في نظر غيرك هو هيك سخيف وبسيط. أشياء بسيطة في حياتك أنت مش شايفها ولا سائل عنها، في نظر غيرك ممكن تكون كارثية، أو ممكن تكون محورية رقم واحد في حياته. ما هو شرط، يعني ما هو شرط تقول هذول السخيفين لا لا لا، ممكن إنسان يكون عاقل لكن عنده نقطة معينة في حياته أنت شايفها سخيفة وهو شايفها كبيرة. مش شرط ذلك. ولا مرة حدا يجي يشكو لك أمر
أو يقول لك عن موضوع يعني وتقول شوف لا شوف هاي عندك أنت، جايز في أشياء في حياتك أنت شايفها كبيرة في حياته شوفها سخيفة، فأنت ما تستصغر الشيء. فاليوم أنا شايف إنه سخيف، كثير أشياء سخيفة، ما بدي أحكي عن موانع كثيرة كانت اللي هي يعني اليوم أستحي إني أقول مثلا ليش بس كان يمنعني، ما يعني هيك خلص يمنعني. فيوم من الأيام قررت بدي أصلي مثل ما قلت لكم، فالشيء قال لي طب وهات، طب إجريك، طب المعصية الفلانية اللي بتعملها، طب تعرف شو حساني أعمل كالتالي، أنت إنسان رح تكون من أروع الناس اللي بيصلوا والملتزمين، بس انك تتنازل عن 1 2 3، اعطي نفسك هيك مهلة أسبوع أسبوعين، وإن شاء الله رح تطلع منهم وتصير أحسن واحد في العالم بصلي. شوف، هاي أخطر لحظة في حياتك. ليه؟ أول ما بتعطي المجال، يعني اليوم حاليا أنت قررت، مش بس في الهداية، اتخذت القرار، ما بين اتخاذ القرار وتطبيق القرار هاي أخطر فترة. إذا ترددت فيها أو صار أي شيء خلاص رجعت، 90% دائما بينقلب، بزبطش معك، بروح للسلبي. لذلك فكرت، أخذت القرار، ابدأ، ولا ثانية تتراجع ولا ثانية تفكر حتى، خلص. فاتخذت القرار، فكل اللي بركبتك قلت مستحيل. طب كيف بدك تفوت المسجد؟ يعني هذا حوار نفس، كيف بدك تفوت المسجد هيك؟ بفوتوش، ما بديش أفوت المسجد، بدي بصلي في البيت، بصلي، لكني كان عندي إصرار وعنادي، يعني لا بدي أروح على المسجد. فأول مرة رحت على المسجد بذكر الإمام بعد ما سلم شاف شاب فايت على المسجد، كان شعره طويل وكان هيك في ركبتي هاي اللي قلت لكم عنه الخيط، فصليت السنة وهو لافف وجهه على الناس، فانتبهت يعني كل ما أسجد يجي الخيط هذا العقد على الأرض. فلما أرفع راسي أجت عيني في عين الإمام، فحسيت إنه يعني إيش هذا. فهاي رسالة، كمان رسالة، أنا أصغر من إني أوجه للأئمة وأهل الدين رسالة، يعني أنا أصغر بكثير، وأنا ولا شيء، لا أنا شيخ ولا أنا بعرف في الدين ولا كحسان بحكي، أنا إنسان عادي بسيط هيك. لكن بدي أوجه لكم رسالة، أخي لما تشوف حدا جاي على المسجد حالته مش اللي أنت معتاد عليها، توريهوش إنه هو صنفور، يعني توريهوش إنه هو موكلي، أو توريهوش إنه هو جاي مخلوق فضائي. تعامل معه عادي، يا إما بتلف راسك إذا أنت مش قادر تحتمل، يا إما بتطلع عليه عادي، يا إما لما يسلم تبتسم بوجهه أما تحسسوش هيك إنه هو مخلوق فضائي ونزل. فإمام المسجد يعني هيك يطلع علي، لكن كان في عندي تحدي وإصرار، وهاي العنادي موجودة في حياتي، مش عنادي في الشر، ولا إني هيك يعني مثل ما بقولها بجحش. يا كثير في مصطلحات فلسطينيين انتوا كله فاهمينه علي، طبعا الفلسطينيين فاهمين وعارفين يعني هاي اللغة المدوزنة. فمش عشان يعني تياسي هيك بدي أعند، لكن في الحق وفي الأمور هاي فعلا بعند. فخلص صار تحدي إني أنا رح أروح كل صلاة وإنت ما بقدر، وإنه كل المصلين إذا بدهم يشوفوا إنه بينزل العقد على الأرض ينزل. صارت هيك، والحمد لله إنه صارت هيك، كان دافع من الاستمرار. واستمرت وما كمت الشعر، ما حلقت شعري كان طويل، واستمرت حياتي. شوفوا لكم اللي بقولكم إنه الصلاة من ثاني يوم تجعل منك ملاك، هذا إنسان يا إما غشاش يا إهبل. فيش إشي اسمه بخليك من ثاني يوم ملاك، أنت بتشتغل على نفسك شوي شوي. المهم، وبدأت أصلي وانتهجت طريقة بنصحكم فيها، مش بس للصلاة، إن شاء الله كل اللي بيشوفوني بيصلوا، وإن كانوا ما بيصلوا يعني بإذن الله تعالى بدأوا صلاة مباشرة، وإن شاء الله يكون هذا الفيديو دافع للصلاة، وأنا أخذ الأجر يعني إن شاء الله أنا وياكم، فأنتم ما بتخسروا وأنا بربح. فأنا دا أنصحك نصيحة، أي خطوة بدك تستمر فيها اعمل لعبة معينة، سجل واحكي للناس أنا إلي 3 أيام ما بدخن، اللي بتعرفوا اللي ما بتعرفوا، أنا إلي 4 أيام ما بدخن، إلي 7 أيام، إلي 32 يوم. هذا العد، هذا تحدي، ما تتركه هيك، يعني ما خلاص هابلها وماشي، مش قصدي عنك يعني قصدي هيك الحياة كلها، وعن حالي بحكي. فتعامل مع الموضوع دائما بتحدي، وتحدى نفسك،
وتحدى اللي حواليك وتحدى الظروف. فصرت أعد اليوم الثامن إلي بصلاة ما قطعت. وشو أهوس نفسي، أشجع نفسي، اليوم 50، اليوم 72، اليوم 100. إيش صار مع الوقت تأقلم وتعود. صارت الصلاة جزء، كانت مش جزء، يعني أنا ما بقول لك من ثاني يوم صليت صارت إدمان ما بقدر أتركها، لا، يعني أنا مش معتاد سنوات وسنوات. ثاني يوم ما بتصير إدمان، لكن أنت بتزرعها في نفسك وبتعطيها بس بهاي الطريقة. فاعتدت بعد 80 90 100 يوم، اعتدت. والراحة اللي بتشعر فيها أساسا بتمنع إنك تترك، بس أنت محتاج تستمر عشان تشعر في الراحة. مع الوقت بعد يمكن 4-5 أشهر لقيت يا هذا إيش، يعني أنا وصلت لمرحلة أبعد شوي، إيش هذا. وسبحان الله الصلاة ترتقي فيك وبفكرك. فقمت بكل بساطة. تخيلوا أنا لو أني ظلتني أستنى عشان أقيمه، شو بده يقيمه؟ لو إن كان هاي إجريك بوجع الناك، لو إجريك ما هو أنت بتعمل العملة الفلانية، ما أنت بتعمل العملة العلانية، ما هو خلاص. إيش أنت لو القصة واقفة على هذا بعد 4 أشهر بنقول، لكن راح تستمر معك سنوات وأنت بس تقول اليوم بكرة وبعده. فسبحان الله استمريت، وبعدها استمريت بزيادة. ما بدي أطول في هذا الفيديو، واضح إن احنا طولنا وحكيت أنا كثير، ما بدي أطول عليكم. ثم خلص أنا في فيديو إن شاء الله في هاليومين راح أحكي لكم استمراريته، كيف أنا توجهت لموضوع القرآن وكيف كان أول مرة قرأت فيها، راح أحكي لكم إياه بفيديو جاي. وكمان راح تكون فيديوهات لبعدها كيف أول مرة أنا دخلت فيها أميت في مسجد، راح أحكي لكم كثير بس في فيديوهات متعددة، ما بدي أطول عليكم في مرة. فكانت هاي القصة تبعت هدايتي للصلاة، وهيك بدأت، والحمد لله رب العالمين. يعني حتى الآن مواظب عليها، أسأل الله أنه يثبتنا. وفقط حبيت أقول لكم أنه ما بديت حياتي شيخ وما استمرت كشيخ، ولا اليوم مش شيخ، وإنسان عادي وشاب عادي. ولذلك يعني بعتقد أنه بعدها في داخلي يعني هاي الحركة يعني هيك الأكشن زيادة. فممكن من الأشياء الماضية بعد في هذا الجو. كانت هاي القصة. وأصدقائي أرجو أنكم عملتوا لايك للفيديو واشتراك للقناة وتابعوني. وقلت أنا حسان بدران، يعني بجوز قلت، المهم أنا حسان بدران. استنى شوي عنا صفحة اليوم لازم نقرأها. استنى شوي. تعرفوا ليش أحيانا أنا بقرأ من التلفون؟ علشان أصدقائي نأخذ براسنا إنه ما في شيء بمنعنا من قراءة صفحة كل يوم. إن كان نفس الفكرة بدنا نقعد نستنى، قال والله المصحف مش معي، المصحف معي لا، شو بزبط معك؟ إذا أنت حافظ اقرأ من حفظك، إذا أنت مش حافظ فتلفون إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، هو عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير، وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. صدق الله.